السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. سبحان الله. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. أحسنت ما شاء الله. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. بسم الله